نقول لكم حصريا بما انه كاس الجزائر ان شاء الله راح تقام في 8 جوان في ملعب تشاكر ان شاء الله. شكرا.